الو مولاي الامير، فدوة رحت اليك، شردني يلا بساع، دبرني تدبير، باليسرى صرنا طحين، باليمنى شو نصير؟ أعد. يمه يا هو هذا. لا تخف، ماذا دهائك؟ ماذا دهائك؟ شنو هاي فصحى مدعومة سيارة؟ احكي عدل. أنا زميلك في تنظيم الدولة أبو قنيدر الروغاني. اعطيني 42. ايه عاشت الاسامي. لماذا أنت خائف؟ أنا في تنظيم الدولة ولا أشعر بالخوف. إيه طبعا ما تشعر بالخوف إذا اسمك أبو قنيدرة، منين يجيك الخوف من القيطان؟ لا تخف، الشهادة تقترب. فرحان حسبالك شهادة البكالوريوس ولك هاي شهادة الفطيسيوس، أنا راح أصير فطيسة. فطيسة شنو؟ مثل ما تحب، تريدها فطيسة بالجبنة بالزعتر بالقشطة. لا تخف، حتى لو أخذوا الجانب الأيسر لدينا الجانب الأيمن. هو بس الجانب الأيسر، خذوا الجانب الأيسر قبل كم يوم، واليوم خذوا مطار الموصل. لا حاجة لنا بالمطار والطائرات، فأرواحنا ستحلق إلى الجنة. إيه أرواحك تحلق للجنة، ستحلق شعرك بالأول. حتى لو أخذوا الجانب الأيسر ومطار الموصل فلدينا الجانب الأيمن. أبو قنيدر أنت يا كان لابسك وطالع بيك، شو القضية يا جانب أيمن؟ أنا بالمتقدم، القوات العراقية حررت الجهة اليسرى وخذت مطار الموصل وطقوا اليمنى. طقوا اليمنى وانت سويت؟ صحت بات وهذا المحبس غير لابد هنا. كيف تدعهم يقتربون من الجهة اليمنى؟ مو انا يسراوي. كان اذا يسراوي عيوني شو خليتهم ياخذون الجانب الايسر؟ مو صوتي، ابو بكر البغدادي قعدني ونزل دانييلو. ولك يا دانييلو، اخذوا المطار واخذوا الجانب الايسر والجانب الايمن. مبروك صرنا يلك. واين بقية الاخوة المقاتلين؟ بسوق البنات، بسوق البنات كلهم على فرد حمرة، حمر واقلب، خذ لوي شفتاك. ويحك تبيع رجولتك؟ ويهك ما ينطلع بي يا رجولة، منين اجيب لك رجولة؟ هو انا لحيتي طالب هاك شوف. يلا. وما العمل الان؟ يا اخي عوف الفصيح. شو نسوي هسه؟ لا مو حلو، ارجع لي على الفصيح. ولك جاوبني شو نسوي هسه؟ انا اقول لك شو نسوي، حضر جفن تابوت كفلات كابر، طب الحشد والجيش من 6 محاور، ولا تقول اقعد لا سوي 7 محاور. ولك باعد انا فالت. الله وياك ابو قنيدر، خذني معك ابو قنيدر. ويحك تبيع رجولتك؟ ويحك. ابقى ثابت ابقى ثابت ابقى ثابت.